ما فطنتي، عيطتي للطبيب؟ عيطت للطبيب. واش قلتي له؟ انا كي عيطت للطبيب قلت له ما تقولش la famille تاعي بلي الحقيقة واش صار، يعني يدي بلي تقطعت وكذا، parce que على بالي ما راحش يتقبلوا، surtout ماما. ماما حتى جاز الوقت قالوا لها ناس سمعوا، قالوا لها بلي بنتك يدها تقطعت، ماشي يعني حاجة بسيطة، وجاتها كصدمة يعني. صدمة، قعدت نهار ليل وهي تبكي مسكينة، ما قدرتش كاع تتقبل. وانا خاوتي صغار ما كانش كاع على بالهم بواش صرا، حتى درنا l'émission. حاجة هذه. خويا صغير مسكين تشوكا شوية، ما تقبلش، قال لي على هذا واش صرا معاك و علاش ما قلتي ليش؟ ما على باليش. ماشي حاجة سهلة. غطيه. اه. غطيه. ايه صح، يعني كي يعرف الحقيقة ما قدرش يتقبل، ماشي حاجة سهلة والله. هو le plus proche هذا صغير؟ هذا صغير ماشي كاع اجتماعي، يعني حتى يعني في الدار beaucoup plus يحب يقعد وحده. plus يحب. بصح اختي الصغيرة هي اكثر وحده اجتماعيه. إيه. واش قال لك هو؟ الحصة شفتوها كامل كيف كيف؟ كامل كيف كيف، ما كنتش حابة يشوفها، بصح قالوا له بلي كاينه حصة راح تجوز اختك، هو ما على بالوش جيت راح تجوز صابرينا فيها وراح تهدر. حتى سالم ما على بالوش، حتى اخوك الكبير ما على بالوش؟ ما على باليش، حتى الام بعد قلت له. بعد كي شاف وسمع واش صرا تشوكا، والله تشوكا. حتى ناس في مقلع ما يعرفوش. على بالوش. يعرفوا برك باللي عندك problème في يدك، بس ما على بالهمش واش صرا. اصابه، ما على بالوش بلي يدي تقطعت على زوج. انا قلت لك يعني ما نحبش نشكي نهضر ولا. انا كي يتلاقاو بيا ناس في الطريق نقول لهم الحمد لله، الحمد لله، خلاص. من من 2022؟ من 2022، ايه. ما تحبيش، علاش ما تحبيش تشكي صابرين؟ دوكا الناس كاع يشكو، لاباس بهم ويشكو. انا كشغل ما نحبش نقلق الناس. على بالي لو كان تقول حاجة كيما هذه واحد يتقبل، واحد ما يتقبلش، واحد يتقلق، واحد، كل واحد كيفاش، كل واحد والمشاعر تاعو. وانا ما نحبش نقلق اصلا، كي نشوف خاوتي يتمرمدوا على جالي ويتقلقوا على جالي ما نحبش، تغيظني والله والله ما نحبش. تحسي بلي راكي ثقيل عليهم؟ voilà، نحس بلي راني ثقيل عليهم، surtout ملي درت accident، المصروف تاعي و يعني حاجات كثيرة، يعني حسيت كشغل عبء، وليت عبء عليهم وما نحبش هاد الشيء والله.